ثالث يوم من أيام الشهر الفضيل. أغلب المشاهير مركزين على المسلسلات، وأي مسلسل حصد أعلى مشاهدة، أو الممثل الفلاني والممثلة الفلانية اللي لفت الانتباه وصار ترند في هذه الثلاثة الأيام. لكن ما في واحد انتبه أو التفت لهذا الكبير، هذا المتفرد أمانة، عبد اللطيف الزيلعي، رجل بحجم وطن. هذا اللي المفروض ان احنا نتكلم عنه. مهما حكينا على فكرة، مهما تكلمنا ومهما قلنا ومهما وصفنا ومدحنا، ما راح نوفيه حقه. 3 حلقات في 3 أيام حركت المشاعر، نزلت الدموع، حسستنا ان احنا في هذه الحياة أمانة لا شيء أمام ما يقوم بهذا الرجل، لا شيء. يعني احنا ممكن نسمي انفسنا مشاهير، او المشهور الفلاني انت مشهور على ايش انجزت؟ ايش نفعت الوطن والمواطن والفقراء والمساكين؟ ولا شيء، مجرد ترندات نشارك فيها، نتكلم، نسولف، نجمع مشاهدات، لايكات، متابعين. لكن الفعل لهذا الكبير لو وجد باليمن أمانة 20-30 أمثال عبد اللطيف الزيلعي، إن فقراء اليمن بخير، إن المساكين دمعتهم ما تنزل. وأنتم تشوفوا أمس وإحنا نشاهد برضو المعرض المتنقل، معرض الملابس، وفرحة الأطفال والنساء والمشاعر المختلط أمانة، تبكي وأنت تشاهد. وأنت تشاهد كذا تقول أنا إيش انجزت في هذه الحياة؟ فأتمنى أن احنا نحاول بقدر يعني بالشيء اليسير أن احنا نعمل الخير، نخلي هذا الرجل قدوة لنا، ننجز الشيء البسيط للفقراء، للمساكين، للناس المحتاجة. شكرا عبد اللطيف الزيلعي، والله شكرا. وأتمنى من مشاهير اليمن أنهم يحذوا حذو هذا الرجل أمانة. فعل عظيم. تحياتي.